قصيدة دهشة تعني الكثير، الشعر على نعيم الغول. أدركت أني الآن أوهن من خيوطك أيها النساج قبرا، كي تموت فراشة وتقيم مأدبة انتصارك في العراء أمامنا. أيقنت أني لست مضطرا لأحمل راية ليقال إني ثائر، وأنا ضعيف لا أحرر وجهي الممسوس من وقت تشبث في عقارب لا تغادر نفسها. أيقنت أني منهك والآخرون يمارسون النوم أفضل، فانتبهت وإذ بقلبي قد تعافى فجأة، ووجدت أني مرة أخرى أحب مقسما نفسي على لون الطيور العائدات مع المغيب وبين أنفاس السريعة، واشتهيت متى أعود إليك شاهدة علي الأمنيات، وما تمنيت الكثير أحبها والبحر يسحبني إليه، ودهشتي تزداد وقت أكون وحدي، أستعيد دقائقا من أي شيء كي أعالج نيتي بالانتظار، وما أراه يعيدني لمربع لا ضلع فيه ليحتوي قلقي الذي لا ينتهي. يا حب جربني متى تحتاجني لأقول عنك حكاية ممنوعة وقديمة، وإلى كازابلانكا المسير بدون أمتعة. كفى قلبي المسافة واعترافي بالكآبة حين تدهشني العلاقة بين ما نرجوه والوقت الشحيح وما نحب، وما يتاح وما تبقى لي هنا وهناك أنت.